السلام عليكم. اليوم إن شاء الله طلابنا راح نبلش ب lecture of bone. نتكلم عن البون، نتكلم عن الالفيولر بون بالخصوص. بداية bone is a living tissue make up the body skeleton is one of the hardest structures of animal body. One of the hardest. بس يا هو الأقوى the most or the hardest calcified tissue in the body. هذا المفروض تعرفوه. The bone possesses certain degree of toughness and elasticity. يعني هو hard ولكن نفس الوقت يحتوي على بعض elasticity، بعض المرونة. طبعا من ضمن ال functions provide shape and support for the body, provide site of attachment for tendons and muscles. يعني يوفر لنا support ويوفر لنا ايضا attachment للتندونز والمسلز. protects the vital organs مثل ما موجود عندنا بالهارت، اللنج، skull protection للبرين. storage site for minerals. طبعا هو يعتبر بنك بالنسبة للكالسيوم. اكو اعتقاد خاطئ انه الاسنان تضعف لانه يقل نسبة الكالسيوم بالاخص عند الحوامل. طبعا هذا اعتقاد خاطئ. او old age females after menopause. المينرالز تسحب من البون، وبالتالي اذا البون صار قليل يصير عندنا يسموها هشاشة بالعظام او الاوستيوبوروسيس. provides medium for the marrow for the development and storage of blood cells. البون مارو يحتوي لنا على stem cells، ويعتبر هو المصنع او الفاكتوري راح ينتج لنا البلاد سيلز. classification of bone. classification ينقسم عندنا قسمين. القسم الاول معتمد على development based on development. اما يكون endochondral bone ossification اللي هو cartilage hyaline cartilage يعني غضروف يتحول بعدين الى بون endochondral، او انه يسمى intramembranous bone ossification، وهو انه يتكون عندنا connective tissue، والconnective tissue يحتوي على undifferentiated cells. هاي undifferentiated cells تتحول الى osteoblast. الاوستيوبلاست هي البون فورمينج سيل، ويبدي يتكون عندنا بون. وهذا اكثر شيء نشوفه بالفيشيال بونز، فلات فيشيال بونز، سكال، ماندبل، ماكسيلا. اما الاندوكوندرول فاكثر شيء يبين عندنا بالاكستريميتيز، ترانك اند اكستريميتيز بالاطراف. بون كلاسيفيكيشن التقسيم الثاني اللي يعتمد على الميكروسكوبيك ستراكشر. On the microscopic structure يتقسم إلى mature bone و immature. mature بنوعين. الأول هو الكومباكت بون أو الكورتيكال بون، وهذا يحتوي على metabolic unit تسمى الأوستيون اللي هي نفس الهافريسيان سيستم، أعتقد ماخذيها أنتم سابقا بالإعدادية بالدوام. هذه الهافريسيان سيستم. وعندنا الكانسيلاس بون أو ما يسمى بالسبونجي بون، وهذا يكون بالداخل يحتوي على بون ترابيكيولي ويحتوي لنا على البون مارو. الاماتشور بون هذا الووفن
هو يتكون بالديفلوبمنت، ويتكون عندنا ايضا بالهيلينج اذا صار عندنا هيلينج. يحتوي على irregular fibers. هاي irregular fibers او بيناتها اكو عندنا الاوستيوسايتس او الاوستيوبلاست سيلز، وبعد فتره يبدي يصير عندنا ريموديلينج، يعني هذا الووفن بون بعد فتره تجي خلايا تاكله وتذوبه اللي هي الاوستيوكلاست، وبعدين يستبدل بالماتشور بون حسب الموقع اللي هو على الاطراف راح يتحول الى كومباكت، اللي يكون بالسنتر راح يتحول الى سبونجي بون. Now we have the composition of bone. Bone composed of connective tissue، يعني يحتوي على cells ويحتوي على ماتريكس بها ground substance وبها fibers. السيلز راح ناخذها بالتفصيل ان شاء الله. الفايبرز هي mostly collagen fibers، والجراوند سبستانس راح تكون عندنا يا اما اورجانيك يا اما inorganic substance. الانورجانيك هي متكونه بالاساس من الهيدروكسي ابيتيت كريستالز، مثل ما موجود باي كالسيفايد تيشو اخر، مثل ما بالدنتين، مثل ما بالسمنتم، مثل ما بالانامل. الفرق انه هنا عندنا لو كالسيوم فوسفيت راشيو ذان بيور هيدروكسي ابيتيت. طبعا تحتوي على كربونات، وهاي الكريستالز راح تتجمع سويه. الجابس اللي بيناتها، المسافات اللي بيناتها these crystals contain associated water and organic macromolecules. اذا ما بين الكريستالز اكو عندنا organic component واكو عندنا الووتر. مجموعه من الايونز presented within the ground substance of bone، اللي هي طبعا الهيدروكسي، الكالسيوم فوسفات، كربونات، ستريت، مغنيسيوم، صوديوم، بوتاسيوم، فلورايد، ايرون، زنك، كوبر، الومنيوم، ليد، سترونتيوم، سيليكون، بورون. موجود بنسب مختلفة، وهاي تختلف حسب الميتابوليزم مالت الانسان، وتختلف حسب العمر، وكمياتها متفاوتة. الاورجانيك ماتريكس بالبون تسمى اوستيويد. نتذكر هاي التسمية تكلمنا عنها بالسمنتم. بالسمنتم سمينا الاورجانيك ماتريكس او سمنتم سميناها سيمنتويد. بالبون اسمها اوستيويد. is made up of collagen and non-collagenous protein. الكولاجين هو طبعا الميجر اورجانيك كومبوننت، هو الميجر، هو اكبر واحد واكبر كميه هي الكولاجين. الكولاجين ينقسم الى اقسام. تايب 1 اللي هو يغطي اكثر من 95% من كميه الكولاجين الموجوده بالبون. وعندنا بعد ايضا التايب 5 اللي هذا يكون less than 5%. هذا هو راح يوفر لي structural integrity of connective tissue. هاي الفايبرز او الكولاجين. هسه ناخذ توبيك اخر اللي هو البون هيستولوجي. يعني هاي العناصر اللي سولفنا عنها وتكلمنا عنها شلون مترتبه، شلون صايره. الاوستيويد هو unmineralized matrix on the surface. طبعا الاوستيويد او الانمينراليزد، الاوستيويد هي الانمينراليزد مو المينراليزد ماتريكس
of bone تكون على السيرفس، دائما على السيرفس. when where the active bone formation is taking place، يعني وين يصير عندنا البون فورميشن. دائما البون فورميشن ما يصير داخل البون وانما يصير على السيرفس. ايش قد الثيكنس مالتها؟ 5 إلى 10 مايكرون before the mineralization take place. يعني ورا ما يبدي عندنا mineralization 5 10 او الى 10 مايكرون راح تتكون لاير اخرى من الاوستيويد. زين، هذا معناه انه البون راح يبدي يقوم يزيد السايز مالته. ورا فتره من العمر راح يصير العظم كلش سميك. طبعا هاي نظريه مو صحيحه، لانه اكو عندنا بعد عمليه ثانيه اللي هي البون ريزوربشن. البون هو اكتف تيشو، وبالتالي عندنا دائما بون ريزوربشن يعني ذوبان للعظم في مناطق، وعندنا البون فورميشن بمناطق اخرى. وهذا يعتمد على الميتابوليك ريت، الايج، ويعتمد ايضا على الفيزيكال بروبرتيز. يعني الانسان الرياضي البون مالته يختلف عن الانسان العادي اللي هو غير رياضي. المينراليزيشن او البون فورميشن يختلف. اللي يؤدي مهنه او حرفه معينه تلقى عنده فد فاريشن معين بايده، مثلا البونز الموجوده بالايد تختلف عن اللي عنده مهنه مكتبيه مثلا. البون مينراليزيشن از لاينير يعني خطي، مو مثل ما تكلمنا عن المينراليزيشن الموجود عندنا بالدنتين. نتذكر قلنا هذا جلوبيولار، صحيح؟ ايضا نشوف اكو عندنا المحتويات الاخرى. المينراليزيشن هذا الموجود هو يصير داير مداير الكولاجين فايبرز، ويكون parallel to the bone surface embedded in ground substance of proteoglycans, glycoproteins and other proteins. وهذه هي طبعا المين components الموجودة بال inorganic عفوا الاورجانيك components of the ground substance. All mature bone have a dense outer sheet of compact bone and a central medullary cavity. يعني كل البون، كل الماتشور بون from outside بالمحيط مالته اكو عندنا compact bone، بالسنتر اكو عندنا شنو؟ سبونجي بون. سبونجي بون يحتوي على كافيتي اللي يسموها medullary cavity، اللي تحتوي على red or yellow bone marrow. الكافيتي بها ترابيكيولا، لأنه هو سبونجي بون متكون من كافيتي وتحتوي أيضا على ترابيكيولا، بون ترابيكيولا. زين، هنا نشوف على هذا البون ترابيكيولا، هذا الموجود قدامنا، هذا البون ترابيكيولا داخله اكو عندنا سيلز. هذه السيلز هي الاوستيوسايتس، اوستيوسايتس انسايد. وعلى السيرفس اكو عندنا شنو؟ اوستيوبلاست. الاوستيوبلاست هي اللي تفرز الاوستيويد، الانمينرالايزد ماتريكس، وبعدين هذه يصير بيها مينراليزيشن. والاوستيوبلاست اما تزحف باتجاه السيرفس او انه ما تلحق وتكون entrapped inside the calcified matrix، بالتالي تتحول الى اوستيوسايتس. هذا يتبع البون فورميشن ريت، السرعه مالت الفورميشن، عاليه لو بطيئه. اذا عاليه ما راح تلحق تطلع، راح تتحول الى اوستيوسايت. اذا كانت السرعه بطيئه فراح تتحول الى اوستيوسايتس. هاي السيلز هي الريد بون مورو components، تحتوي على الاندفرنشيتد سيلز وعلى البلاد سيلز.
هسه نفسه هو البون، شنو اللي يغطيه؟ البون يغطيه نوعين من ال connective tissue. من الخارج بالمحيط بالخارج يغطيه structure يسمى periosteum. هذا البريوستيوم ينقسم إلى قسمين. القسم الأول هو يكون fibrous layer irregular fibrous layer، واللاير القريبة من البون أو صف البون مباشرة راح تكون السيلولر لاير أو تسمى الأوستيوجينيك لاير. هاي تحتوي على البون سيلز والبريكيرسرز and rich vascular supply. زين، ايش نقصد بالبون سيلز؟ البون سيلز هي الاوستيوبلاست. بريكيرسرز هي تسمى الاوستيوبروجينيتر سيلز، يعني الخلايا اللي بعدها ما اكتمل الديفرنشيشن مالتها وما تحولت بشكل كامل الى اوستيوبلاست. من نحتاجها بالمستقبل راح تتحول الى اوستيوبلاست سيلز وتساعد في عملية تكوين البون بهاي المنطقة. هاي المنطقة تتكون أثناء الديفلوبمنت فيتال ديفلوبمنت، وتكون اكتف أيضا بالريبير أو بالهيلينج إذا صار عندنا فراكتشر أو نحتاج إلى ريبير. زين، الانر سيرفيس اوف بون covered by fibrous tissue also or cellular layer. It's called endosteum. endosteum تحتوي أيضا على bone cells والosteoprogenitor cells، و تحتوي أيضا على cells act as reverser of newborn formation for remodeling and repair. زين، هذا مخطط نشوف به البريوستيوم. البريوستيوم يحتوي على 2 layers، قلنا fibrous layer والانر اللي هي تحتوي على السيلز او السيلولر لاير. شوف هنا هاي two layers of the periosteum. طبعا by histology we can differentiate these layers, but in surgery when we're doing a surgical procedure we can't differentiate between these two layers. المهم الآن راح نتكلم عن ال organization of bone. البون شلون منظم نفسه. Most regular and organized bone type is the compact bone. هذا الcompact bone يحتوي على basic metabolic unit اللي هي الهافريسيان system أو ما يسمى بالأوستيون. الأوستيون هي هذه الوحدة اللي احنا نتكلم عنها، يعني هاي الدائرة هذا هو الأوستيون. الأوستيون من شنو متكون؟ الأوستيون متكون من layers of calcified lamella. ايش كم وحدة؟ تقريبا 20 لاملة. هاي اللاملة متجمعة سوية وبالنص اكو عندنا الهافريسيان كانال. الهافريسيان كانال هذه هي اللي تحتوي على البلس سبلاي وتنطي من عندها بلس سبلاي للاوستيوسايتس around it. زين، بالمحيط بالاوتسايد لاير اكو عندنا لاملة. هاي اللاملة تسمى circumferential لاملة. هاي circumferential لاملة اللي تغطي المحيط، وهذا عندنا اوستيوم. زين، الريمننتس اوف اولد لاملة ما بين هاي الدوائر هاي المسافات تسمى interstitial لاملة. interstitial لاملة. زين، الكونكشن ما بين two Havreisian systems يكون عن طريق هاي الكانال اللي تسمى فولكمان كانال. فولكمان
اوكي. osteon is the basic metabolic unit of bone. هذا اللي تكلمنا عنه قبل شوي. زين. البون فورميشن باعتبار احنا قلنا انه البون هو اكتف، ودائما يصير عندنا ريموديلنج، دائما يصير عندنا بون فورميشن بون ريزوربشن، فراح يكون عندنا فد فاصل او حد ما بين الاولد بون والنيو بون فورميشن. فراح نشوف اكو عندنا سيمنت لاين او ريفرسال لاين. السيمنت لاين او the reversal line هو اللاين اللي يحدد مكان اللي صار بيه ريزوربشن واللي صار بعده بون فورميشن، وبالتالي الشكل مالته يكون سكالوبت، يعني زجزاج معدل. كل مكان هذا كان بيه هوشة بلاكونا كان موجودة بيه اوستيوكلاست سيل. كانت اوستيوكلاست سوت لي ريزوربشن، وبعدها بعد ان انتهت عمليه الريزوربشن تبدي عندي عمليه البون فورميشن، يبقى الاثر مالتها يبين على شكل هذا السكالوبت شيب. اما اكو عندنا ممكن نشوف لاين ستريت عدل، هذا يسموه ريستنج لاين، اللي هي البيريودز اوف ريست during formation of bone. فترات صار بيها ريست، ما صار عندنا بون فورميشن ولا صار عندنا بيها بون ريزوربشن، راح يبين عندنا على شكل ستريت لاين. هاي بعض الصور اللي نشوف بيها. هذا هيستولوجيكال سكشن نشوف بالاوستيون سيستم. هذا الاوستيون هافريسيان كانال انسايد، وما بين هاي الهافريسيان سيستمز اكو عندنا هذه الانترستيشيال لاميلا. هنا نتكلم عن البون in general. هذا هنا نشوف عندنا أثناء البون movement undergo mesial drift showing many vertical resting lines. هذه هي straight أو resting lines. Now we have this spongy bone. spongy bone هو عبارة عن بون ترابيكيولا، اللي هي هذه الخطوط، هذه هي البون ترابيكيولا، وبيناتها اكو عندنا هذا المارو سبيس او الميديولاري كافيتي. يكون poorly organized tissue in contrast to compact bone. يحتوينا على الترابيكيولا. thickness مال الترابيكيولا تقريبا 50 مايكرون. هذا طبعا مو مقياس ثابت، ممكن يكون اقل ممكن يكون اكثر ويختلف. المارو سبيس large trabecules surround the marrow spaces from where they derive their nutrition and diffusion. ليش؟ لأنه البون ترابيكيولا ما تحتوينا على blood supply، ما تحتوي على blood supply، وبالتالي تاخذ البلاد سبلاي مالتها من البون مارو. البون مارو هو اللي ينطي سبلاي المن للبون ترابيكيولا. بون سيلز. اكو بعض الملاحظات عن قبل ما نبلش بالبون سيلز عن البون مارو. البون مارو طبعا هو يكون بنوعين، اكو عندنا ريد بون مارو واكو عندنا يلو بون مارو. الريد يحتوي لنا stem cells of both fibroblasts, mesenchymal cells and blood cells. اما اليلو مارو فهذا نشوفه بالابيفيسز of long bone in old bone، يعني البون اللي مر عليه فترة من الزمن تكون قديم. يلو لأنه يحتوي على الفات سيلز، adipose tissue fat cells، ويبدي يفقد الهوموبويتيك potential، يعني ما يبدي يسوي لي
البلاد سيلز، ما يحتوينا على القابلية والقدرة على تكوين البلاد سيلز. البلاد سيلز هي نفسها الميزنكايمال تايب اللي تتحول إلى اما فايبروبلاست او بون سيلز او بلاد سيلز. زين، الان نتكلم عن البون سيلز. اوستيوبلاست. الاوستيوبلاست هي البون فورمينج سيلز mononucleated، يعني تحتوي على نيوكليوس وحده and are responsible for synthesis and secretion of molecular organic constituent of bone matrix. الاوريجين مالتها هو mesenchymal، هي connective tissue، basophilic، plump cuboidal or slightly flattened cell. شكلها يكون اما cuboidal قريب من الكيوبويدال او يكون flattened cells حسب الموقع مالتها. produce organic matrix of bone اللي هو الاوستيويد، والاوستيويد طبعا بعدين يتحول الى كالسيفايد ماتريكس بواسطة انزيم تفرزه نفس الخلية اللي هو شنو؟ الالكالاين فوسفاتيز انزيم. تحتوي على البروتين سينثيتيك اورجانلز اللي هي رف اندوبلازميك ريتيكولم، جولجي اباراتاس، سكريتري جرانيولز، وهذه احنا اعتقد موضحين. نيوكليوس بالتاكيد ما دام عندنا اكتف بروتين فورميشن اكتف سيل فراح تكون اكسنتريكلي ان the part of cell، يعني ما قاعده بالوسط، لازم يكون على صفحه، على الجانب البعيد. الجهه القريبه من السكريشن راح تكون تحتوي على الاورجانلز المسؤوله عن البروتين فورميشن بالاضافه الى الميتوكوندريا. The cytoplasmic processes are not seen. تحتوي طبعا على cytoplasmic processes حتى تسوي لنا communication ما بين هاي الخليه والadjacent cells الموجوده داير مدايرها. هذه adjacent cells connected by the gap junction، وعن طريق هذا الجنكشن ممكن انه نوصل النيوترينتس ونرحل الباي برودكتس اوف ذا سيل عن طريق الجاب جنكشن. هذا مخطط نشوف بالاوستيوبروجينيتور سيل تحول الى اوستيوبلاست، والاوستيوبلاست بعد ان تكمل الفانكشن تبدي تكون لنا بون راح تتحول الى اوستيوسايت. هي نفس الخليه، شوف انه شلون تغير شكلها خلال فترات زمنيه مختلفه. اوستيوسايت. الاوستيوسايت produce extracellular matrix، يعني الاوستيوسايت حتى وان بعد اكتمل عندنا البون فورميشن والاوستيوبلاست يحيط بيها الاورجنايزد ماتريكس من كل الجهات، راح ترجع مره ثانيه. شوفوا هسه هنا هذه الاكتف سيل اذا سوت لي بون ماتريكس سميناه اوستيويد اللي هو مينراليزد، وبعدين صار بي مينراليزيشن وحاط بالخليه من كل الجهات، تتحول الى اوستيوسايت. بس حتى بعد ان تحولت الى اوستيوسايت وجدوا انه على السيرفس، هاي طبعا المكان اللي موجوده بيه سموه لاكونا، المكان اللي موجوده بيه السيل اسمه لاكونا. وجدوا ان انا على الانر سيرفيس اوف لاكونا اكو عندي ظل بقايا للاوستيويد، يعني ظلت الاوستيوسايت ايضا تكون بون تيشو اراوند ات، ظل اكتف حتى يسوي لنا مينتيننس للبون تيشو. شوفوا هنا انه هي الاوستيوبلاست نفسها get entrapped within the matrix وتتحول الى اوستيوسايت سيل. زين، نيوكليوس راح يتغير شكلها شويه، راح تكون oval with a narrow rim of faintly basophilic cytoplasm. cytoplasm راح يكون كميته اقل
وحتى الأورجانيلز المسؤولة عن تكوين البون راح تكون، أو تكوين البروتينز راح تكون أقل، ولكن موجود عندنا رف اندوبلازميك ريتيكولوم، جولجي اباراتاس، و هاي تكون مسؤولة عن keeping the bone matrix in a state of good repair. يعني احنا نحتاج بالاستمرار repair لهذا living tissue. اكو عندنا connection ما بين لاكونة واللاكونة اللي بصفها. المكان اسمه كاناليكيولاي. هذا الكاناليكيولاي هي قنيات صغيرة يمتد بها السيتوبلازميك process of the osteocytes connected with the adjacent cells. يعني يربط هاي الخلية مع الخلية اللي بصفها. ولكن هذا الكونكشن يكون within the system, within the osteon system، يعني ضمن الهافريسيان سيستم نفسه، ما تعبر الريفرسال لاين ولا تعبر البوردرز ضمن السيستم. They do not communicate with neighboring systems. These processes contain bundles of microfilaments and some smooth endoplasmic reticulum at the distal end. These processes contact the processes of adjacent cells. يعني توفر لنا contact ما بين two osteocytes through gap junction. الآن نتكلم عن الخلية المسؤولة عن البون ريزوربشن اللي هي الأوستيوكلاست سيل. Osteoclast type of bone cell that remove bone by removing the mineralized matrix of bone. زين، توخر لنا mineralized matrix. أول شيء حتى توخر mineralized matrix لازم تحول هذه mineralized matrix إلى soft، فتستخدم بروتين خاص اللي يسمى acid phosphatase. شوفوا الأوستيوبلاست المسؤولة عن البون فورميشن تستخدم الكلاين فوسفاتيز حتى تسوي لنا تحول ذوب البروتينز وتحول السبيس مالتها يصير ب هيدروكسي ابيتيتيك كريستالز. الآن عملية معكوسة، حتى نذوب الهيدروكسي ابيتيتيك كريستالز ونحولها إلى بروتينز، وهاي البروتينز تنسحب بعدين بواسطة هاي الخلية نفسها الأوستيوكلاست. نخلي فد أسيد اللي هو الأسيد فوسفاتيز انزيم، ويحول لنا الكالسيفايد ماتريكس الى انكالسيفايد، وبعدين نسوي لها اندوسايتوسيس. زين، المكان اللي موجوده به هذه الخليه يسمى هاوشيبس لاكونا. هو عباره عن لاكونا كبيره، سبيس كبير موجوده بهاي الخليه، لأنه أصلاً هي الخلية حجمها كلش كبير من 40 إلى 100 مايكرون دايمتر، تحتوي على 15 إلى 20 نيوكليوس، مالتي نيوكلييتد، 15 إلى 20. كل ما كان عدد النيوكليوس بها أكبر كل ما زادت القابلية أو قدرة هاي الخلية على الريزوربشن. زين، تحتوي لنا أيضاً على vesicles and vacuoles. طبعاً نسبة الأسيد فوسفاتيز الموجودة بالخلية أو ما حول الخلية المفرز من الخلية هو اللي يحدد إنه هذه osteoclast. ممكن نشوف عندنا another multinucleated giant cells الموجودة ضمن البلاد سيلز، تحتوي على mitochondria extensive and distributed throughout the cytoplasm except below the ruffled border. ruffled border هو السيرفس اللي يكون شكله هذا، شوفوا ruffled مثل الفرشة صاير،
هاي الفرشة رفض موردر يزيد لنا السيرفيس اريا ويزيد المساحة اللي نحتاجها للإفراز الانزيمز و taking of the الماتريكس اللي ناخذها من السيرفيس. فهذا يسموه رفض بوردر. ايضا تحتوي على جولجي كومبلكس extensive and arranged in stacks. السيتوبلازم يحتوي على microtubules which transport vesicles between Golgi stacks and ruffled membrane. هذا البارت الأول من المحاضرة اللي هو تكلمنا به على bone histology, bone components in general. هنا راح نجي طبعا هذا اعتقد انتم ماخذيه بالجنرال هيستولوجي حتى درسيه بالاعداديه. الان راح نتكلم عن الالفيولر بون، وهذا الجزء الخاص بالدنتستري. الالفيولر بون هو بارت من الماكسيلا او من الماندبل، part من الجو that forms and supports the socket of teeth. يعني احنا من نشوف عندنا سوكت، البون اللي داير مدار السوكت هذا او داير مدار السوكت هذا هو شنو؟ هذا الفيولر بون. بفانكشن houses the roots of teeth، هو اللي يحمينا او يحتضن الروتس. anchors the roots of teeth to the alveoli، هو اللي يثبت الروتس بالبون by insertion of Sharpie's fibers. تتذكرون الشاربيز فايبرز قلنا هي جزء أو embedded part of the principal fibers of the periodontal ligament. Principal fibers of PD ligament قلنا هي 5: alveolar crest, horizontal, oblique, apical و interradicular fibers. الامبيدد بارت الجزء المطمور من هاي الفايبرز inside the cementum و inside the alveolar bone يسمى Sharpie's fibers. ضمن الفانكشنز helps to move the teeth for better occlusion, help to absorb and distribute occlusal forces generated during tooth contact, supplies vessels to periodontal ligament. والحقيقة أيضا مو بس البيريودونتال ليجامنت، حتى الجنجفة، حتى الأورال ميوكس ممبرين، البلاد سبلاي أساسا تكون من البون. houses and protects developing permanent teeth. permanent teeth أثناء الديفلوبمنت، أثناء التكوين، وين تكون موجودة داخل هذا الالفيولار process while supporting primary teeth. organizes eruption of primary and permanent teeth، هو اللي ينظم عملية الإربشن للبرايمري بالبداية وبعدين حتى البيرمننت تيث. Okay. Now we're talking about the structure of alveolar bone. Two parts of alveolar bone process can be distinguished. Two parts. البارت الأول القريب من البريودنتال ليجامنت اللي هو يوفر لي attachment ما بين الروت سيمنتم أو الروت of the tooth and the alveolar bone، يسمى alveolar bone proper. والجزء الآخر المتبقي اللي يسوي لنا support لهذا البارت يسموه supporting alveolar bone. زين، هذا إذا أخذنا section بالماندبل. طبعا الماندبل يشبه الماكسيلا، الموضوع نفس الشيء، الفرق انه كمية
compact bone او السبونج بون، وهاي مختلفه من patient الى patient، بس كستركتشر هو نفس الستركتشر. الالفيولار بون بروبر هو هذا الجزء من البون، هذا الجزء اللي يحيط بالروت، هذا الجزء تبين فد لاير جدا بسيطة. هاي اللاير هي عبارة عن 2 layers تسمى lamellated bone و bundle bone. وهذا البون السبونجي، واكو عندنا cortical bone هنا او يسموها الكورتيكال بليتس، هذا هو supporting alveolar bone، يعني هذا وهذا supporting. والجزء الآخر بس احنا حتى يبين عندنا أوضح، هذا هو الالفيولار بون بروبر بلو ان كلر. والرسم الآخر هنا نشوف عندنا هذا الالفيولار بون بروبر اللي لونه أزرق، و supporting alveolar bone اللي هو هذا cortical plate والسبونجي بون، هذا supporting اللون اصفر. زين، تقريبا المنطقة اللي احنا نتكلم عنها او المنطقة اللي نوضحها هي above the root لهنا. هذا الجزء المتبقي هو البادي اوف ماندبل، هذا الاساسي، هذا البادي اوف ماندبل، وهذا هو الالفيولار بروسيس. الجزء اللي يسمونه نقول عليه houses the root of the teeth هو alveolar process، والجزء المتبقي هو البادي of mandible or even for the maxilla the same, no difference. نقطة مهمة هنا انه ماكو عندي حد فاصل ما بين الالفيولار بروسيس والبادي، ماكو عندي حد فاصل، ما نقدر نعرف احنا وين بالضبط ينتهي الالفيولار بروسيس وين بالضبط يبدي عندنا البادي اوف ذا جو، ماكو عندنا حد فاصل. زين، فنشوف الالفيولار بون بروبر، قلنا هذا اللي يوفر لي اتاتشمنت، اللي يوفر لنا الاتاتشمنت، هذا consists partly of lamellated bone and partly of bundle bone. زين، حتى نوضح الامور اكثر، lamellated هو الجزء البعيد او القريب من البون lamellated، اللي وراء اكو عندنا سبونجي. الجزء القريب من التوث، القريب من البريودنتال ليجامنت، هذا بريودنتال ليجامنت يحتوي على فايبرز، وهاي الفايبرز هي على شكل بندلز وداخله باتجاه البون، وشي فالاول ما يصير عندنا انسيرشن لهاي البندلز، هذا البون يسمى بندل بون. حتى تحفظوهن نبدي بالبندلز قريبه من الفايبرز اللي هي موجوده وين؟ بالبريودنتال ليجامنت. و طبعا thickness مالته كلش قليل، من 0.1 الى 0.4 ملم thickness. It surrounds the root of the teeth and give attachment to the principal fibers of periodontal ligament. اللاميليتد بون هو البون اللي يحيط بالبندل بون ويوفر لنا، يعني اعتبروا هذا هسه بندل، احنا الرسم مو كلش راح يكون دقيق. الجزء القريب من البريدونتال ليجامنت راح يكون هو البندل بون، والجزء اللي بعده ايضا هو كومباكت بون، كومباكت مو سبونجي، يسمى لاميليتد بون، ويحتوي على نفس الخصال الموجوده بالكومباكت بون من blood vessels, Havrasian canals, surrounded by the concentric lamella to form the osteons.
arrangement يكون roughly parallel to the surface of the adjacent marrow space, whereas others have Raysian systems. bundle bone قلنا هو هذا الجزء القريب من البريدونتال ligament ويكون به insertion of the Sharpie's fibers. هذا insertion of the Sharpie's fibers يحتوي لنا على نسبة أقل بهواية من الفايبرز than the lamellated bone، لأنه يحتوي على extrinsic fibers، هي الفايبرز اللي جاية من البريدونتال ليجامنت الشاربيز. فالفايبرز اللي موجودة أصلا بداخله اللي هي الكولاجين فايبرز الموجودة داخل البون تكون قليلة، والدايركشن مالتها يكون perpendicular على أو يكون right angle أو perpendicular على الشاربيز fibers. So the bundle bone contain fewer fibrils than does the lamellated bone. It appears dark in routine hematoxylin and eosine stain. Hematoxylin هو هذا الروتين sectioning and staining technique يسموها H and E staining. hematoxylin H and E staining technique. يشوفوا لونها وردي وبنفسجي. البندل بون بخاصية انه بالاشعة بالاكس راي راديوغرافيكالي يبين المكان مالته دنس، يعني يحتوي على كالسيفايد ماتريكس عالي، ويختلف عن الادجيسنت بريودونتال ليجامنت اللي اصلا ما يحتوي لنا على اي كالسيفايد ماتريكس، فيسمى لامينا جيورا. يسمى لامينا جيورا. طبعا هذه الى فد فائده بالدايجنوسيس، فاذا صار عندنا وايدنينج بالبريودونتال ليجامنت راح يبين، لانه السيمنتوم يكون هارد تيشو، واللامينا ديورا او هذا البندل بون راح يكون عندنا ايضا هارد تيشو، فالمسافه نشوفها اذا صار عندنا وايدنينج راح تبين عندنا جدا واضحه. زين، عندنا ملاحظة أخرى اللي هي الاليفيولار بون بروبر. الاليفيولار بون بروبر يعني منو؟ الاليفيولار بون بروبر تشمل لاميليتد بون والبندل بون اثنيناتهم، which forms the inner wall of the socket. Perforated is perforated يعني مثقبة by many openings that carry branches of interalveolar nerves and blood vessels into periodontal ligament، وبالتالي تسمى كاليبريفورم بليت. أيضا يتم تسميتها على أنها هي كاليبريفورم بليت. زين، احنا تكلمنا على البون الموجود إذا كان عندنا توث، أما البون between teeth شو يسمى؟ يسمى interdental septum and is composed entirely of calibriform plate. entirely بشكل كامل من هذه الكاليبريفورم بليت اللي هي perforated compact bone، يعني مو سبونجي، perforated compact bone. هاي صورة نشوف بيها دنتين، سيمنتم، والبريودنتال ليجامنت. هذا هو عندنا البندل بون. هذا البندل بون شوفوا يحتوي على الفايبرز اللي قلنا تكون عمودية على الشاربيز فايبرز. يعني هسه لو شفنا الشاربيز، لو فرضنا انه هذا بريدونتال ليجامنت، نظريا انه اكو عندنا فايبرز اللي تكون امبيدد وممتده من السيمنتم باتجاه البون، هذه هي البرنسبل فايبرز. اذا كانت بهالدايركشن هذا راح نسميها هوريزونتال، اذا كانت بهذا الدايركشن اللي هو مائل راح نسميها اوبليك، اذا بالاليفيولار كريست راح تكون هذا الدايركشن. هاي الفايبرز هي اسمها البرنسبل فايبرز اوف بريودونتال ليجامنت.
الجزء اللي يكون امبيدد المطمور داخل الالفيولار بون او داخل السمنتم يسمى شاربيز فايبرز. زين، الفايبرز اللي تكلمنا عنها، الفايبرز اللي هي اساسا موجوده داخل البون تشو، راح تكون شنو؟ عموديه على هاي الفايبرز. زين، هاي الخطوط شنو معناها؟ هاي الخطوط اللي تشوفوها هنا هي عباره عن ريستنج لاينز. هذه هي ريستنج لاينز، هاي الخطوط هي الريستنج لاينز. زين، هذا البون الموجود هنا هو ايضا كومباكت. نشوف هذه هافريسيان كانال، هذا اوستيون كامل، وهذه هي سيركمفرنشال لاميلا، وهذا هنا هي الانترستيشيال لاميلا، هذا ايضا هي انترستيشيال لاميلا. هذا البون يسمى لاميليتد بون. اثنيناتهم البندل، هسه هذا بندل وهذا لاميليتد، اثنيناتهم شو يسمون؟ الفيولر بون بروبر. اثنيناتهم راح يكونون الفيولر بون بروبر. زين، هذا اللي بصفهم شنو هو؟ هذا اللي بصفهم هو البون مارو سبيس. نشوفه يحتوي على اديبوس تشو، هذا يلو بون مارو، تابع لمن؟ تابع للسبورتنج سبونجيوزا او السبونجي بون، الجزء الثاني من الالفيولر بون اللي هو السبورتنج الفيولر بون. هاي صورة أخرى نشوف بها هذا سيمنتم، وهذا هنا أكو عندنا البون، هذا بيريدونتال ليجامنت، وهنا أكو عندنا هذا البندل بون، هذا بندل بون، وبعد البندل بون أكو عندنا شنو؟ هاي المنطقة هي اللاميليتد بون. زين، هاي الصورة الأخرى من هالجهة أيضا نشوف أكو عندنا صاير هنا ريزوربشن، هنا نفس الشيء، هذا سيمنتم وهذا بيريدونتال ليجامنت، وهذا هو البندل بون، وهذا هو اللاميليتد بون بصف. يعني هاي الصورة هسه أنا هم شفتها هم دخلت بيها. هاي الصورة مقسومة قسمين، كل قسم على حدة، يعني بالحقيقة هي صورتين نقسمها منها. هاي الصورة منفصلة عن هاي الصورة. نعم، A and B، هذا A وهذا B. شنو اللي صار؟ A and B، اوكي. زين، هاي سكال بس شوي حتى نرجع نفرمت من جديد. اعتقد راح نبدي نقسم المحاضرة ونخلي البارت الثاني اللي هو السبورتنج الفيولر بون والفانكشنز بارت منفصل، حتى نقلل السبيس للفيديو.